أرسل زينام بريزيدنت ጊዜያዊ ምሕዳር ኮይኖም ዝተሓረዩ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ ስሩሖም ጀሚሮም ሓድሽ ፕሬዝደንት ጊዜያዊ ምሕዳር ትግራይ ኣብ ምምላስ ተመዛበልቲ ቀዳምነት ሂቦም ክሰርሑ ይግባእ ተባሂሉ ኣብ ትግራይ ንሃፍቲ ተፈጥሮ ዝውዕል 75,000 ሄክታር መሬት ከም ዝተሓዘአም ተገሊጹ ፕሬዝደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ኣብ ቻይና 125 ሚእታዊ ተወሳኺ ታሪፍ ኣምቢሮም طعني هابلنا زخبركم تملكتنا كما يوعيلاتكم نو ساعات حد خوينو نساعد زولنا زيناتات حزنا لكم قريبنا لنا زيناتات ساعات بمسساي انا فورقي غبر هوت بملكت ቋንቋ ድማ ዓለም ፀሐይ ሓጎስ ብምዃን ምስኻትኩም ነምስ ይዝኸውን ዜናትና እንጅምሮም ሓጸርቲ ጸብጻባት ብምቕራብ ይኸውን ሓጸርቲ ጸብጻባት ተቀርበልና ድማ ልዋም ገብረ ኺዳን ድሕሪ ዝሓጻር መሰጋገሪ ይጽበያ طعني هابلي كما يصنعكم زخبركم تملكتنا ሓጸርቲ ዜናታት ሰዓት حزنا لكم قريبنا لنا حبيركم ناصنحو فلما مجلس GSTS علم لخ محبرسة مهران سمويان تجراي GSTS أبغوني بريزيدنت جزاهم من محدار تجراي ليترال جنرال تادس ورد بمخان حاجزو 5 أنا خرجليسو GSTS أبزوت أو مجلسي كم تلمود حزون باهجن ربحان حزب تجراي نمرجعات أبغوني ليترال جنرال تادس ورد دو كم زبل حبيرو ليترال جنرال تادس ورد بريزيدنت جزاهم من محدار كوينوم استشملوا أب تجراي إلون أب إثيوبيان كأرنا أفريكان سلامن دحنتن وساني أبزخون له أوانيو توم بريزيدنت أب تجراي زلوا بوليتيكاو أفلاليات بسلامة من جد عليهم وحسلام كهلون بهراو عرق خفت أرنك صرح له وميلو GSTS وعلى بريتوريا بملؤنات نخفض أمن ركب تجراين إثيوبيان نابز حاشا درجة كمتس عم مقبارن إجام خمس فتسم جليزو كاب حيل مكلخال وطأ زلوا عطقات كاب تجراي كوتسو تمزابلتين عم مربتهم كملسو كزعتاو حدنا تجراي كرمخينات نابزنا ورا كملس كم زلوا GSTS أرديو أيتجيتاتشو ردا أفتان ساعات بريزيدنت جزاو من محدار تجراي بمخان نزبركت وأقل قلود دما مسكانو أقربو بفلاي أب تجراي سلامة وسجر سلطان كهلو نتعنت ميديا كجمرن وعلى بريتوريا نخفت أمن زجبرو زي تحلل سعري أمسكينو GSTS أب مجلسيو مجلسي ماتسا محبر تجارو سمين أمريكا ماتسا ليترال جنرال تادس ورده بريزيدنت جيزياو من محدار تجراي كوينو ممراتهم حاجوس كمز تسمعوا قليصو نبوليتيكاو كونتات تجراي أتحلالي خوز تصنحه كونتات جيزياو من محدار تجراي معلب رخيب اللوز بلت مجلسي حزب تجراي بحد لبن أقلبون نتجبرا وعلى بريتوريا زبجسلو متشو كونتات كفتريلو تسفا خمس جبر قليصو سلازخونه ليترال جنرال تادس ورده حلفنتهم نمفصام أبز جبرو وسرحتي دقف خمزي في اليوم محبر تجارو سمين أمريكا فليتو حزب تجراي بمتكأ ألبو جغننتون كبر مسواتنتون جهود زغبرو وعلى بريتوريا نزمصو أنصاراو سلام تطقيمو ግዝአታው መሬቱ ብምርግጋጽ ዝተመዛበሉ ወገናቱን ኣመረበቶም መሊሱ ፖለቲካዊ ኩነታት ትግራይ ናብ ዝሓሸ ኩነታት ከም ዘምጽእ ዘለዎ ተስፋ ገሊጹ ማትሳ ኣብ ዓድን ወጻእን ዘሎ ኩሉ ትግራዋይ ካብ ሕሉፍ ልምዲ ተማሂሩ ትኹረቱን ኣቃልቡኡን ኣብ ረብሓታትን ድሕንነትን ትግራይ ህዝቢ ትግራይ ንክኸውን ሓድነቱ ኣደላዲሉ ድማ ኣብ ሽቱኡ ንኸብጽሖ ማሕበር ተጋሩ ሰሜን ኣሜሪካ ጸዊዑ
مجلسي صلال سيفيل محبرسب معراب تجراي بريزيدنت تعدس ورده زتمزابلنس تسددن حبرتسب نعم مربتون مملاس قدامنتي ومكسرحو صلال سيفيل محبرسب معراب تجراي تصويعو استمزابلنس تسددن نبار معراب تجراي كاب زخونه غزين لعلي كاب مصبعتات زحالفه تغباراو سراح يتقلبالو قبل صلال سيفيل محبرسب معراب تجراي غليصو امنواح غزي غدبن مشوام حدش بريزيدنت غزياو ممحدار تجراين ادهبو صلال سيفيل محبرسب معراب تجراي بزوصو مجلسي قدامي اجندان امامن حدش بريزيدنت تجميروم استخلفون زاغيد زي تجمرون سراحتي مملاس تمزابلتي كساب مفصمتو تطناخيرو خصل مغبار كخون يغبايلو حدش بريزيدنت غزياو ممحدار تجراي لترال جنرال تعدس ورده كاب حلف تمرت بمقسام زي وعلون زي حضرون صقمات ملا حزب تجراين تمزابلتن كفتحو عبي تسفا خمس حدرن قداموت اجنداتات حزب نخفتح حبيرو خمس سرح صلال سيفيل محبرسب معراب تجراي حبيرو أبزي بجت عمد لعلى 16 مليون كونتال مهرتن مركب يسرح كم زلوا بيرو حرشان هافت تفترون تجراي قليزو بيرو حرشان هافت تفترون تجراي أبى تقلالي مفرعي الناس زمن مهرتي كل تشحن 10 شوعتن 10 شمونتن أملكيتو أب ورداتات كتماتاتن زباطات النزر كوبو سوميا تعودي مع بيع السلطنة هبو مكتل حلاف بيرو حرشان هافت تفترون تجراين أي تأبرا كدنو كم تجراي أبز حلف بجت عمد بسنك وانو زي حلو الزناب درك توسخ وخمس نبرة بمزخار أبز بجت عمد كاب 13 مليون كونتال ناب 16 مليون كونتال نمعباي تلمته تحيزو بتقرد كم سرحلو أرديهم تتحيزو زلو تلمي عوت نمقبار استوادده راح تخمس دلن بفلاي سب ميا حرشان تقباراوي أم مقبار عزوز قدا خمس اللوم ترديهم بتقرد كسرحو آيتا أبراز أوي عم كبل قدايات كومونيكيشن تقراي تسابسيبو أب وردا تحتاي قراروت أبي حفتهم نلعلي 8 سدرا سوات نمنبر زخون لنفس وقفهم 140 كاريمتر كم استعدلوا من محدار أتاوردا قليسو اتم سدرا سوات بز تجبر لهم حاجز كم استحقوسون كم زي عينة حاجز قصالنت كلون سدرا سوات قبوط أما تخرخبون يقبا إلهم إذا عدل مريت نتستخف لمسواتي زمتونو ولا تزيكونه سدرهم كتقوم يبلهم بمبال مريت كرخبو تغيرو زبلو أما حدارت أبي حفتهم أيتم أبرحتهم برها زقبر دقف قصالنت كلو يقبا إلهم كم تصاب قدايات كومونيكيشن وردا تحتاي قرارو نووص ازينا تنسجر بريزيدنت يوكرين فلاديمير زيلينسكي بزحات زيغاتا تشاينا اب يوكرين نسراويت روسيا بمحجاز يواغو خمزلو غليصوم اتوم بريزيدنت نزز غلصو اب مجمريا نايز سومون كلته وتادرا تشاينا اب يوكرين مستمارخو ايو تشاينا نروسيا بحيل سب تحجزالا زبلت كيف بزحات زيغاتا تشاينا افتخينات كم استساتفو زحبر حبريتا كم زاكبه بريزيدنت زيلينسكي نغازيطنياتات ابريهم تشاينا زيغاتا نروسيا يقالسو አለው ዝብል ከሲ መሰረት ዘይብሉ ኢላነ ጽጋቶ ሀምዘላ ተገሊጽሎ ወሃብ ቃል ሚኒስትር ጉዳያት ወጻ ቻይና ሊንጂያን ነቲ ሐበሬታ ምስ ዩክሬን በሐባር በመኻን ነረጋግጻለና በመባል ወታደራ ቻይና በውልቅ ተሳትፎም ኮኑ ከም ዝኽእሉ ገሊጾም ሩሲያ በማህበራዊ መራኸቢታት አቢላ ንዜጋታት ቻይና ተቆጽር ከምዘላ ዝገለጹ ፕሬዝዳንት ዘለንስኪ ሰበስልጣን ቤጂንግ ነዚ ይፈልጥዎ የሚሎም በመሰረት ዘለንስኪ ሓደሽቲ ተቆጻጽርቲ ቅድሚና ዩክሬን ምልአኾም ኣብ ሞስኮ ስልጠና ክወስዱ ከምኡን ናይ መገሻ ሰነዳትን ክፍሊትን ክረኽቡ ይግበራሉ ክብሉ ከሲሶም ቢቢሲ ጸሪሑ ወያንተ ብዙነ ከም ጸብጸበልና حضرت زينات زازمنا لوام قبر كدان مساكم صنيحه زينات تلفزيون تግራይ حزون قصلتيهم سنصح
يمسكن الوام زخوركم تلملكتنا زياتنا يقصنوا زيناتنا كاب ساتلايت بتوسخي بمحبراوي ميديا بغتا بفيسبوك يوتيوب المكت على تخلقهم نابك قدامي زينا هنسجر كم زفلت حدش بريزنت غزاو محدار تግራይ جنرالتنا الجنرال تادس ورده صراحه بعلي جميرهم اللولو ما انتي نزينا بزملكت زينا هنسجر ما أخل كلهم صراحتنا وعلى بريتوريا ملؤ نفصام كون كمزقبا بريزنت غزاو محدار تግራይ ليتنا الجنرال تادس ورده قايصهم بريزنت تادس نزي زغلصو لومي كلت ميازيا 2017 عامه مرات ناي غزاو محدار كابينه رخيبهم انفتن ناي سراح ممرحنا بزهاولو غزيو قبر زغابير قدامو بريزيدنت تادس ورده سرق سرحهم جميرهم بريزيدنت تادس ورده لومي خلت ميازيا 2017 عام تمرت سرق ناي كابينه غزاوي محدار اخيبا زسالت انتخون ابز قلصل اوارح بزعبه سلاسل امامات انفتن ناي سرح ممرحن هيبهم زهل غزي حصير مخانو زحبرو بريزيدنت تادس وردم حدحد عبيات عيو ناي زقلصلو 3 اوارح تلمي كحدسن ابز قلصلو 12 اوارح كسرح زغبام امامات بنصر قماتن اتحاساسيبهم ماخلنا كلهم سرحتنا وعلي بريتوريا ملؤ بملؤ نمفصام كخون كم زغبا زغلصو بريزيدنت تادسم سلامن دحننتن تግራይ بزت امامن اجباب نمحاس من قاح قطبا تግራይ كم دما اب محدرا تخرت ግግበርን ተጽቢት ዝግበረሉ ውጽኢት ውን ምንፋት ከም ዘድልን ገሊጾም ዘለና ፈላላይ ንጎን ንገዲፍና ቀጻሊ ህላው ትግራይን ህዝባን ንምحاسን ቀጸልት ባህግታትና ክሰምርን ኣብ ዘኽእሉ ብሄራዊ ዕማማትና ሰሚርና ክንሰርሕ ኣለና ዝብሉቶም ፕሬዝዳንት ሓደ ሰዓሪ ካልእ ተሰዓሪ ወይ ድማ ደፋኣን ተደፋኣን እንኾነሉ ኩነታት ስለዘየለም ከመተጋሩ ሓድነትና ስጢምና ክንሰርሕ ኣለና ኢሎም ኣተሓይዞም እቲ ዝጸንሐም ሕወሓት ግምት ዝብል ኣጀንዳ ክፍታሕን መዕለብ ክግበረሉን ከም ዝግባ ዝገለጹ ቶም ፕሬዝዳንት ጉዳይ ትግራይን ህዝባን ግና ናይ ኩላትና አጀንዳ ክኸውን ከም ዝግባ ተሓሳሲቦም ኣብ ቀረባ እዋን ህዝባዊ ኮንፈረንሳት ብምክያድ ኣብ ህልው ጸገማት ብህጹጽ መፍትሕ ከም ዝቕመጥ ብምግላጽ ኩለን ውድባት ፖለቲካ ትግራይን ካልኦት ክፋል ማሕበረሰብን ኣብ ብሄራዊ ረብሓ ትግራይ ዓሲሎም ክሰርሑ ዘኽእል ኣካይዳ ከም ዝርጋሕ ገሊጾም ኣብ መወዳእታ ፕሬዝዳንት ታደሰም ኣብ ኣመራርሓ እቲ ግዜያዊ ምሕዳር ትግራይ ዝተወሰነ ምትዕራይ ከም ዝህሉ ብምሕባር ኣብ ሓጺር እዋን ከም ዝፍጸም እውን ገሊጾም حدش بريزيدنت غزاو محدار تግራይ ኮይኖም ዝተመዘዙ ሌትናንት ጀነራል ታደሰ ወረደ መስ ካቢኔኦም ውህደት ፈጢሮም ምስ ሙሉእ ውሕስናና ናብ መረበትና ክምልሱና ተስፋና ልዑል ኢሎም ኣብ ከተማ መቐለ ዓቂቦም ዝርከቡ ተመዛበልቲ ተስፋይ ታደሰ ብሰንኪ ኣብ ትግራይ ዘጋጠመ ጆኖሳይዳዊ ኩናት ካብ መረበቶም ተመዛዊሎም ኣብ ከተማ መቐለ ኣብ ሰብዓ ካሬ ንልዕሊ 4 ዓመት ኣብ ከንዳ ዓቆም ዝርከቡ ዞም ወገናት ጸገማትና እናተጋደደ ይርከብ ኢሎም ብዙሕ ሽግር ዘሎ ከባቢ እዩ ዘሎ የሕክምና ሕጽረት ይኹን ብሰክል ጥሜት ይኹን ኣብ ከቢድ ሽግርን ኣብ ከቢድ ጸገምን ዝርከብ ሕብረተሰብ እዩ ዘለና ኩሉ ማሕበረሰብ ሒንዶም ዳርጋና ሰልቹ ኸይዱ ካፍቶም መራሕቲ እውን ተስፋ ይስእንሎ ምንም ዓይነትን ይውልን ስኡልካ ቀልድና ሆነ በአፍም ዝጭሩር እምበር ብዙሕ እንትን ይውልን ዘሎ ናይ ምዕራብ ሰብ ኢንቨስቲ ዝሓፍስን ዘምርትን ኤክስፖርት ዝገብርን ዝነበረ ግን ኣብ ናይ ኪሎ 9 ኪሎ ተዓዳላይ ኮይኑ ኣብ ኬንዳ ይነብር ኣሎ ትካላት ገበር ሰናያት ካብ ትግራይ ሙጽን ስዒቡ ሓገዛት ከም ዘይውሎም ዝገልጹ ዞም ወገናት ህይወት ተመዛባሊ ኣብ ሕቶ ኣትዩ ይርከብ ይብሉ ረዲኤት እውን የቋርጥ ኣሎ እንጀታት እውን ፌዛውት ገይሮም ሕክምናን ዓርሱ እውን መድሓኒት የለን እዚ ብተግባር ተዘይ ተሰሪሕ ግን ህዝብና ናብ ሕማቅ ነገር ናብ ሕማቅ ሓደጋ እዩ ዝኸይድ ዘሎ ኣብዚ ዘገልግል ዝነበረ ኩሉ ገባር ሰናይ ናይ መንግስቲ ሓገዝ የብልናን ናይ ገባር ሰናይ ሓገዝ የብልናን ስለዚ ህዝብና ኣብ ከቢድ ስጋኣትን ናይ ሓደጋ ስጋኣትን እዩ ዘሎ ማለት እዩ ጉቡእ ምግብን ማይን መጽለልን ኣብ ዘይረኽሉ ኮይኖም ን4 ዓመታት ኣብ ከንዳ ዓቆም ዝርከቡ ዞም ወገናት ክረምትን ተኣተወ ናብ መረበቶም ክምለሱ ካብ ሓድሽ ፕሬዝዳንት ምስካውኒኡ ትጽውት ንገብር ኢሎም ሜርና ጠሚና ጸሚና ብሕማም ብዘይ መድሓኒት ያም ንረግፍ ስለ ዘለና ስለዚ ዘውዝኒ ጸገም ተረዲኡ ሓደ ውሕስና ብዘለዎ ድሕነቱ ብዝተሓለወ ምስ ሙሉእ ትሕስትኡ ናይ ትግራይ ዘለ ህዝቢ ማለት እዩ بخومز عينة نخملس أفتنا يتمدالي شجر طلق له كم سب كم هزبي كم تجري كحسول لزخ لقات أمين نخلو جنرال تحدث ورده جزاء من قستي كوين إنجلي تشيء مله بتصبو أفتشتون خبصحه تنهز بتياكي تسفى جبر وحس أزتا نايب علينا استمع لأزتا هوتنا مدحن خونلو زخ المنجدي الصراحة ندحريت كم زين من لسلو مستوز اللي سوون مس شماغلا عدديو مس عبيت عدي ناي واعلو كوميتي يقاقمو فقرن سنيتن السماريو كم حضرنا زخل حايلي مستهم صصتا اكالات قيدمي تاتيو توز معراره زغبو نجر او معراريو كاتلو نافتا سريحنا نلعلا مربتنا زملس لالاونت تግራይ ተመሊሱ ድሕንነቱ ብዝተሓለወ ብቋንቋ ዝምሃረሉ ብኩሉ ነገር ዝኾነ ለጋጣሚ
ዓብይ ስራሕ ክሰርሕ ግዜ ከይወሰደ ኣብ ካልእ ሕትፍቱኽ ከይበለ ናይ ታብዚ ኣኒ ኣሽግር ፈሊጡ ቶም ካልእት እውን ንጎኒ እንተይገደፈ በብደረጃኡ ንክሰርሕ ያው መልእኽተይ ክሕልፍ ይደሊ ማለት እዩ። በተመሳሳሊ ዜና ሓድሽ ፕሬዚደንት ግዚያዊ ምሕዳር ትግራይ ሌትናንት ጀነራል ታደሰ ወረደ ሓድነት መሪሕነትን ህዝብን ብምጥንኻር ውዕል ፕሪቶሪያ ብምሉእ ክትግበር ትፅቢት ንገብር ኢሎም ቴሌቪዥን ትግራይ ተዛዊሩ ዘዛረቦም ነበርቲ ከተማ መቐለ ሃፍቶም ገብረ ዮሃንስ ተዛሪቦም ኣሎ ከምስ ኣብ ድማ ቀርብ እዩ። እቲ ዝቁስሉ የዳሓነኒ እሞ ያው ላፍቲ ልምዓት ክመርሕዎ ብደንብ ብሰላም ካብ ጦርነት ልክናገፍ ተቆሲሉ ለለሰብ ክድሕን ያው ቶም ዝተሰውዑ ኣሕዋትና ለለዉ ድማ ብልምዓት ክንድብሶም ተመዛበልቲ ኣሕዋትና ማለት እዩ ናብ ቦታኦም ተዝምለሱልና ሓደ ጭንቂ ፍትሕ ማለት ሕቶ ናይ ትግራይ እሱ ስለ ዝኾነ ማለት እዩ ብጃኹም ስምዑ ኣለኹም ብጃኹም ትርእይዎ ኣለኹም ኣብ ፀበባ ነፍሽግርና ዘለና ተኸዲና ጻዕዳይ ትርእዩና ብሓዊና ተኸዲና ብጃኹም ተፈናቐሊ ናብ ቦታኡ ክምለስ ኣለዉ ካብዚ ንላዕሊ ምንም ክዛረብ ኣይክእልን 4 ዓመትን መንፈቕን ገለ ከባቢ ገይሮም ኣለዉ ብፀሓይ ብቁሪ ብንፋስ ውሕጅ ምናምን ገለ ብዙሕ ተሳቂዮም ብዙሕ ተቸጊሮም እዮም ተጎሳቂሎም እዮም ተቸገረ ህዝብና ሰላም ልሰኣነ ህዝብና እሱ ሰላም ክረክብ ብተወሳኺ ሓደ ዓብዪ ነገር ሽግር ልሎ ተመዛበልቲ እኒአውና እዞም ተመዛበልቲ እዚኣቶም ናብ ቦታኦም ክምልሰልና መሬትና ናብ ዋንኡ ክምልሰልና ተሓድነትና ብዘጠናኸረ መልክዑ ናብ ዝውድቀት ዘብፅሐና ኣሎ ታእይ ዝብል ብደንብ መጽናዕቲ ዝተደረኸ ያው ሓሳብ መይጥ ገይሮም ንዚ ዝብል ንዚ ዝምልእ ስለዚ ሕዚ እውን ተኾነ ንዚ ዝተሸገረ ህዝቢ ነቱ ተጸገመ ህዝቢ ነቱ ኣብ ኬንዳ ልሎ ህዝቢ ንዑ ሓሲቦም ሓደ ኮይኖም ንሕና ሓደ ክንኾን ከለና እዩ ደስ ልብል ሓደ ክንኾን ከለና ኢና ኩሉ ነገር ክንሽንፍ ንኽእል ሓድነት ገይርካ ፖለቲካ ፈላላይ ይሃሊ ችግር የውልይ ላብ ሓደ ለህዝብ ግን ታኣይ ልጠቅም ኢሎም ስኽን ኢሎም ብመንፈስ ክርእዎ ኣለዎም ልብል መልእኽቲ ኢለለና እቲ ህዝቢ ክፈላለይ ይውልይ መራሒ ይኸድ እዩ መራሒ ይሓልፍ እዩ ህዝቢ ግን ነባሪ ኢና ንሕና ነበርቲ ኢና ስለዚ ንደቅና ኣብዚ ልተርፍ ሰብ ግን ጽቡቕ ነገር ክነቐረለና ልብል ሓሳብ ይንህኒ ኣብዚ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ያው ማለት ናይ ትግራይ ዝሕዝለሎ ድሕርቲ ጦርነት ያው ናይ ትግራይ መድሕን ተባሂሉ ክውሰድ ዝኽእል እንትን ውዕሊ ስለ ዝኾነ ሕዚ ነዚ ከይተሸራረፈ ክፍጸም ህዝቢ ሓድነት ይወሳን እዩ እስካዕ ሕዚ ክነዋሕ ዝኽኣለ እውን ተሓድነትና መንጎ መራሕቲ ዝተፈጠረ ምሽርሻር ንሱ እዩ ነቲ ኩነታት ያው ፀላእ እውን ነቲ ሕማቕ ንሱ ነቲ ናቶም ሕማቕ እናተበለ ንዕኡ ተደጊፉ እዩ ናብዚ ኩሉ ዘብለና ኣሎ እሞ ነዚ ሓለፍትና ያው ዝምረፁ ይኹኑ እቶም ዝነበሩ እውን ነዘብ ግምት እትዮም ነቲ ህዝቦም ማእኸል ገይሮም ክሰርሑ ኣለዎም ያው ኣጠናኺሮም ተሓድነትና ብዘጠናኽር መልክዑ እናሰርሑ ያው ነቲ ውዕሊ ፕሪቶሪያ እውን ብቁልጡፍ ክፍጸመልና ምንታን ህዝቢ ከም ህዝቢ እውን ሓደ ኮይና ድምፅና ክነስምዕ ኣለና ዝብል ርእይቶ ኣለና ኣብ ትግራይ ዛጊድ ንትግበራ ፕሮጀክት ሓረስታይ መሰረት ዝገበረ ምጥጣዕ ክንክን ሃፍቲ ተፈጥሮ ዝውዕል 75,000 ሄክታር መሬት ከም ዝተኸለለ ወርልድ ቪዥን ኢትዮጵያ ጨንፈር ትግራይ ኣፍሊጡ التكال مسبير حرشان هفت فترة تجري مدركتي أكلاتن أبي كن هفت فترة زدها بمدرخة الصاليت اللهم هاي لمكيل جسسا كاب وورلد فيجن إثيوبيا استرخوا مرداتها كم زملاختهم بروجكت حارستاي مسرت زجورة متتعن كن هفت فترة FMNR بورلد فيجن أستراليا زدقف أب ملا علم استكبر بروجكت خوينهم أب وشتا 10 عامات حدا بيلون هكتار مريت ملسخة هفت فترة محواي زعل مايم أزي علم لخاو بروجكت أب تجري قبل كاتي تخلتهشن 16 عام تمرت ناب تكبر زعتون تخون ناب زحشة معرف نمسجار زعل ما كلاوي مدرخ من نقناق أب كتما تساليت لهم تجري ببركة عالم بسرعة محواي هاف تفترو أو عالم تشلاميت من باراز الزخاخرهم نوجد فلتات مع خن وكيلهم أبت مدرخ استرخوا لوريت بروفيسور متكوهيلم هزون أتحساسوانا زي ورسة بمخانم زوارد سرحت بمسرح هاف تفترو تجري كناحوي نخالي نايلم نخبابيا وحويت زلنا أمنتن كنسرحوا إنا زبل التحساسوانا ورستن حزون نرئ لنا قدم لنا ون مسرعة فتات ون زقورنا يلو مسمارات خوينا مسورلد فيجن مسخالوتون أو قدناتات زقبر زرلو تعرتات كله حزون تشلم تخون اللوزن خير
ስራሕቲ ስራሕ ዘሎ ኣብ ወርልድ ቪዥን ኢትዮጵያ መተሓዋሪ ፕሮጀክት ሓረስታይ መሰረት ዝገበረ ምጥጣዕን ክንክንን ሃፍቲ ተፈጥሮ ትግራይ ኣይተ ክንፈ መዝገቦም እቲ ፕሮጀክት ምስ ዝተፈላለዩ መድረክቲ ኣካላት ተዋዲድካ ዝትግበር ምዃኑ ብምርዳእ ዛጊድ 75,000 ሄክታር መሬት ንምኽላል ተኻኢሉ ከም ዘሎ ድማ ገሊጾም ኣብዚ 5 ዓመት እዚ 250,000 ሄክታር ምስ መዳርክቲ ኮይና ማለት ኣብ ሃፍቲ ተፈጥሮ ምሕዋይ ትኩረት ገይሮም ዝሰርሑ መንግስታዊ ይኹኑ ዘይ መንግስታዊ ትካላት ምስኦም ኮይና ኢና ንሰርሕ ኣለና ስለዚህ ኣብዚ 2 ዓመት እዚ ላብ 75,000 ሄክታር ከሊልና ኣለና ንምሕዋይ ምስ ዝተፈላለዩ መዳርክቲ ኣካላት ምስ ሓረስቶት ምስ ቤት ትምህርትታት ኮይና ብሓደ ንሰርሕ ኣለና ማለት እዩ ዋና ትኩረት እዚ ፕሮጀክት እዚ ዝዓረቀ ከባቢ መሊስካ ምሕዋይ እዩ ተሳትፍቲ ሓረስቶትን ኣመራርሓ ትምህርትን ብምሕዋይ ሃፍቲ ተፈጥሮ ኣቢልካ ዝርከብ ጭቡጥ ረብሓ ብኸምዚ የረዱም ጋባ ቆጥቂጦ ንኸፍተ የብልዕ ንሓንቲ 2,000 3,000 ሸጣ ንሓንጥቆም ተዋና ስድራይ ሙሉእ ይጥቀም ትምንዳድ መቐመጠ ይደሊ ኣብ ካልእ ኸይደ የምፅእ ነዊት ተለለ ክሸይጥ ተለለ ከም ሌተ እያ ብጣዕሚ ዘሕጉስ ንመን ንዓለይ ንባዕለይ እያ ካልእ ባህሊ የብለን እዚ ብጣዕሚ ጽቡቕ እዩ እቲ ረኺብናይ ዘለና ስልጠና ያው ጀሚርና ይውን ኣለና ቤት ትምህርቲ ምልማል ተኽልታት ኣሎ እቶም ተምሃሮ ብኔትወርክ ይኹን ብሓደሓደ ነገራት ንኽማየጥሉ ንኸጽንዑሉ ጽቡቕ እንትን ኢና ረኺብና ዘለና ስለዚ ካብኡ ወሲኽና ካብቲ ዝነበረና ፍልጠን ብትሎሚ ተዋሂቡና ዘሎ ስልጠናን ቀሚርና ኣብቲ ትምህርትና ከይድና ነቲ ሕብረተሰብ ከባቢና ዘሎ بدن بين خنصر حلينا. عبت مدرخ وورلد فيجن إثيوبيا مسبيرو حرشان هفت تفترون كالوت مدرك تأكلاتن هفت تفترو بمحواي حرستاي تربحان كخون استحانس بروجكت زاجز اللو بولسات سرحتن زقاتمو محلقاتن كاريوم تزتي لوميم. حرصت وردا برا تشلنا استفالو يزدراتي قومت تخلطاتن حملتي قرنان بمصنو بملمع مناورهم كم حيشلو صنحو بحدقا وحج كيسنو وسقات حاديروهم كم زلو قيس أملهم زب صعب هافتو بسرات مرهو تسفاي كم صعب كاروايو أب وردا برا تشلنا حرصت أبيا مايلحم تكال جبار سناي أكشن أيد إثيوبيا بزجبر لهم دقف كابل لمد أسرار حاموس نوس يوم بزمن أو ملكو زي تفراليو زرعتن حملتي قرنان بملمع من نابرهم كل وقت عدل تفتير لهم كم سنها يزربهم كني اللي بهالدرجت لمعتها المعو قيام تخلي جور ويلو توصلنا سوات كأو أفتموسنا محر فتيرنا قيام تخلي أنا بعلي مونغو أرانشي جوشو زيتون المعنا تشع سلس الشع اللي بلعوا له جزية بس إحنا مالتي بمشي حريب على شنقرتي بقى متخلي أبغادو مانغو زيتون بابايا إنها المعنى نركب كابج حنات شعات تميتن 9 وتمرت نزة زتفراليو قومتي تخلطاتن حملتي قرنان بملمع أبي عمل 3 جزء بمفراي وحسنا مقوم يرجع جزء من باروم زخاخرو أتم حرصوت يكون دامبر أبي زحلف كرمتي بزقات ما حرجة وحج يلمعو كابز نورو 5 هكتار مريت 10 هكتار كم زتفن حزون كاب سقات كم زيد حانون يقلصم كنا لا مهرنا له نرنا بتخلى مخلي بعلنا نعنقول نرنا خزقن درجة 15 هكتار خون ملاي خزي غرفو ديوان منقستي بعقمو دوزور تحجزنا قاوين تحجزنا أو طبق درجة أو نكالاخل درجة بس حنيرنا خزقن صفحات وديوة درجة أو شجر وديقنا هنا غرفة حدقة قاتي من الناس غرفة حدقة ذي منقستي كسمعنا منقستي كي كاتاتلنا إنه وين إنه تقللا بمحر درجة 5 هكتار موسنو لحظة يتنين بوتا كاوجن درجة 15 هكتار جن غرفة وسيدون تبوتنا جن لقف حصل خلنا حدقة إننا أزاوجن دقف تجينا جن إحنا قلتفنا نلقط له قداي إنه يو وانا أما حداري وردا براج لنا أيت عندنا زجاي بزجات أما حدقة وحج صفحات رباج لنا وسيهم بمصنوع المعوز أنها حرشة مريت قداس كاب مبسح بتوسخيم نتختماون أبي سجات تيوام هلاو يبرهم كبير حدقة زخنا كسبت أو زل بيت كريستيان أو زل هزون يا كسبنا أسكرينات وحجز وصلوا لخنات قاتي مولو مالت سلز نزد ما كم حبر برهان برا لنا ون زلعالة تلميحيزة مولو مسفتوتن تولدتن عادي كم منقستون كدقفنا أنا حاسو بيروح رشاقة أرلمعات في اللايد ما ناي انتربرايز ماي أتقال زلو ماي ما عدنا هفتن كل التقراي كوتاس ناي كلهم مدارك تأكل الزبهالو زي زلعالة استواصخ جورك خلالو زحلف عام سجات ما برسات لبزمن كيد جمن حرصوت كم مربتهم حرشة مريت كي تمزاولهم نزملكتهم أبيات عية تجري بأجا في التحقيق مطلوب بمملكات من لا شعب مصباي كم زركبوه وتمام محداري حبيرهم
ኣብ ክፍለ ከተማ ሓወልቲ ዝርከቡ ልዕሊ 64 ስድራ ስዋኣት ኣብ ዕዳጋ ዓዲ ሓቂ ዝተዋህቦም መስርሕን መሸጥን ቦታ ኣብ ጥቓርዋ ብምዃኑ ንልዕሊ 2 ዓመታት ክሰርሕሉ ከም ዘይከኣሉ ገሊጾም ምምሕዳር እቲ ክፍለ ከተማ ብወገኑ ፀገም ንምቅላል እናሰርሐ ከም ዘሎን ዘላቐ መፍትሒ ድማ ብቐጻልነት ከም ዝውግንን ገሊጹ ኣሎ ህይወት ብርሃነ ዛሪባ ተመላ ከም ዝስዕብ ድማ ቀርብ እዩ ኣብ ከተማ መቐለ ክፍለ ከተማ ሓወልቲ ስድራ ስዋኣትን ብኽብሪ ዝተመለሱ ተጋድልትን ብልምዓት ንምድጋፍ ዝተፈላለዩ ጻዕርታት እንዳተገበሩ ከም ዘለው ካብቲ ምምሕዳር ዝረኸብናዮ ሓበሬታ የመላኽት ኣካል እዚ እውን ኣብታ ክፍለ ከተማ ንዝርከቡ 64 ስድራ ስዋኣት ወገናት መስርሕን መሸጥን ቦታ ዝኸውን ኣብ ማእኸል ዕዳጋ ዓዲ ሓቂ ተዓዲልዎም እዩ ይኹን እምበር እቲ ዝተዋሃቦ ቦታ ኣብ ደንደ ስርዋ ዝርከብ ኮይኑ ንኣደዳው ሕጅን ጭቃን ዝተቃልዐ ብቐሊሉ ኣብኡ ኮፍ ኢልካ ምስራሕ ኣጸጋሚ ኮይንና ብመሰረት ዝተዓደለና ሰሪሕና ክንበልዕ ኣይከኣልናን ክብሉ መረረቶም ንቴሌቪዥን ትግራይ ኣቕሪቦም ቦታ እዚኣ ምርካቢ ድማ ሰሪሐ ክብልዕላይ ሕጉስቲ ነይረ ሕዚ ግን ቲል ተዋሃልናዮ መጀመርያ ይድልደልዩ ድሕሪ ድልድል ሓመድ ይመልእ እዩ ሽካብ ላዕሊ መንገዲ ወፅእ እዩ ዘውዚለሎ ጉሓፋት ይፅረግ እዩ ቦታ እዚኣ ናይኹም እያ ተባሂልና ሲሳይ 4 ሰባት ኢና ተዓዲልና ያ ነርና ኣጓዘ ጥፊእና መናእሰይ ኣጥፊእና ግን ኣይረኸብናን ኣብዚ ጉድጓድ እዚ ሂብኩምና እወ እሺ ንቕበል ሓንቲ ነገር ድሕሪ 2 ዓመትና ዝረኸብናሉ ነገር የብልናን መሬት ተዋሂቦም ኢሎም ሚድያ ውፅኦም እቲ መሬት ረኣይዎ ባዕልኩም ረኣይዎ በቃ ባዕልኩም ረኣይዎ ናይ ካርየ ስፍሓቱ 2 ብ3 ካርየና ተዋሂብና ያው ደግም ከላይ ዓመቱ ይገበል ለኸም ንዋሃዋ ክንዋሃብ ከለና ልተወሰነ ሽግር ከም ዘለዎን ሽዑር ኢና ኢና ግን ልሕገዝ ክንሕግዘኩም ኢና ክነስተኻኽሉ ኢና ልብል ግዛዕ ነይሩ ቦታ እዚኣ ከም ንዋሃብ ዓመትን ገለን ጌርና ኣለና እዚኣ ደልድሉልና ድልድል ስርሕልና እዚ ቆራርፁልና ዝተኻኽሉልና ኣብዚኣ ክንውዕል ኢልና ግን ከምዚ ትርእዮ ኮይኑ ሕዳር 2016 ዓመተ ምህረት እቲ መስርሕን መሸጥን ቦታ ከም ዝተዓደሎም ዝገለጹ ቶም ወገናት ዛጊድ ሰሪሖም ተረባሕቲ ክኾኑ እንዳተገብኦም እቲ ፀገም ክፍትሓሎም ብዘይምኽኣሉ ግን ኣብ ዝኸፍአ ቁጠባው ቅልውላው ከም ዝርከቡ እዮም ዝዛረቡ ሳን እዚኣ ሳን ትንሽተን በዓል ሃፍቲ ድዩ حد نجارات تكالات دي أو غيرك أو والدك نزيع تتجبر نجارات هذا حتى تنايح حتى سأل من ملص معات تجالات محرسة مع التأمي مع التعاطف تحضر مع الزلمن أبى تكريستيان في طرف الردن أزول أستدرس رو أبزي مسانا خوينا الله مالتي سأل زي مستقبل مالتي مسمار بك مسمار كوركونا مخدن بيرا مخدن هايلاندي زي أرعيدك يلعب بالله أنا ناب ممحدار كفل ختم حاولتي تدقاقا مترعن ولا كوان تغربو فتح كم زي رخبو ززاربو وتم وقنات من قد ترقلنا ولا خش أجركم كفلوا ويلو منا أجهيدو تاين واحد كنصبه كنموت ملسنا مسدقنا أجك أجرق إلنا فعلنا نصبه لنا كتشحن 10 ديشن باجت حي سردينا كتشحن 10 شوعتن كنصرح لكم من على قالت أتيلنا نيرو سعلو مجن كم ذات ريا يعني هذا بطل عزون جن زملكتهم أكلات سبهافتن كالوتن سأجم ناريهم كحجزنان أبجوننا كخونني بقى بهالتيوم زيادة معراريو قالت يفوز دراسة وزي نبتك براتيو حنت بان جزء إذا أطول من جدي في الطريق الله تتجراي الخانة فتاو تجراي فتاو ود تجراي هسان الخانة تنحنا ننوع لنا نوعات كحبسنا عاوز بوت هذه سرحنا قول معبيت كنخون زي أنت تستخاخيلا زي تقراري صوت تستخاخيلو زي صرجات صراريجو من دحر كلها نجرت عراري من عقب من أبزي أسر إحنا نعطو أبز مدى ملكتهم مبرهيك ونازحتنا يوم وانا محداريك في الختم حاولتي أيتا نجاش كحسي أدي بوتم سدراس وقت صغيرة بحطو تخكل يوم نتتأجم بوسن مالكو عن مفتاح تفتين يوم كوينجن اتروا بمول النت نمجدب لعقمي اتمم محدار سلازخنا أي سرحنا يونيلهم تناي عراقة حق حمد ملينا نستاهلينا تشخار شخنا نستاهلينا كاوزي كلتي وصاعجين تي منقدون نزولوه نستاهللمينا ما تي لازم جزا سرحنا نقول له جن عميلنا ينقور الناس مزون ترادنا نفساته حمد نستاهلنا منقدون عرلمينا كأوت شغال دقيقنا نعطهم مستع منقدون نصرح لمينا مساتهم مستمتوكلت يعني ترادنا كازين زلوا قد هذا جن أبكيد النار أنا نخدم حزب حزروان ودو مدى يكون بقصالنت مسحق جست أكلات بمتحبر سدراس وقتنا كندقفوا مناوني لهم أي تنقاش ناب كازالي معرف زينانا خسقركم صبصابات بيزنس يزخون هافتو قبرو دحر زحات صار مساقر يحزلنا حمسيو قبلنا نكاتل
يمسجن أفوركي سلام طعنا هبلي زخوركم تملكتنا نزعل الزحرنا مزيناتات بيزنس حيزة قريبة لكم مكتتالكم عديم فلما نابز زحرخو زينا بيزنس سجرم مهرت عداقة جنفر مقالة زاقيد كاب حرستوت العلي حدشحن 300 كنتال سليت كم زرخبة فليتم نسها تسفاي أبز زعبازي زرزر حزالة مهرت عداقة جنفر مقالة مأخل عداقة شياطين عداقة ينزر خبرلو زمناو عداقة كم زخنا وانا كايدة تتكال اي تكبرم تقاي تزاريبهم مهرت قبيا خمس فلت ناي عداقة مأخلي ناي عداقة مأخل كبهال كالتاش شياطين غزاين زر خبرلو بفقادهم مريصهم تعالى يقولوا مالتي بخلي بهلا زمناو زخنا عداقة نخلطي بمعرة نتي شياطين نتي غزاين بمعرة رخيبو أمانقوم أدلاي زي يكونوا مجبرات كيف يسمو مكحاد زول كم تقدم حجزنا برا زي ممانات نمترافتو هايلو بأواج تقاقمان يحق ناي منجست كاسر زخنا صوتوان علامة شايطين غزاين تراخيبهم بمعرة استعاد يقولوا نا شايطلو مدرك مالتي حرستوت زفري ومهرتي جزان قلبتن بمقطب أبك أربهم عدا جاز رخبلو ما أخل كم زخنن أب تجراي كم مجابيت خلتشن 10 شعاتن عام تمرت سروحو كم زجمرة أي تكبرهم قليتهم حرستوت عداقة أبزولي بساعات عداقة ناب قرابي أم زخنن كرم حجي كاب شرارو زوريا زلو كابيتات عديابو تمرت مهرتي عداقة مزدريو ناب كبابي دسابة نوي حقوق جوتو بعدين كدم زوتو نيرم صوت نكل المنجستي بزجورة صعريم تياغن في اللاين نقدي بيرو حرشان مش حد حد سبحابتي من تحبات قرابة عداقة ناكل بزتوها لمسألة مسيو صوت يوم حرستوت مهرتهم ناب مهرت عداقة إثيوبيا قريبهم درجاتها بهايبو يخزن لهم شتوا بزي ساعات ناب عداقة يقربوا لهم مات حرستاي تجراي مهرتو توداداراي خوينو ناب عداقة كقرب كم زلو زغلصو وانا كايد سراح مهرت عداقة تنفر مغالا ايتا كبرم كاب زوا سمين معراب تجراين ما اخلن مهرت ساليت يمص كم زلون زاقي دما لعلي 1300 كونتال ساليت كم تقبلون حبيرم اسكا حدينا اخوابي 1350 كونتال تقبلنا لنا حدون قصالاي نسل زلو زح الشيخ مسينا بزح انفورميشن اي نبر حبيت اي نبرن حدي تاريخ مكرزني تسب اب غزو حيزو زلو ناب عداقة تزوصو اب مقاله ارنጫፍ مخاته فليطو بقرو زلو ناب عداقة كزقربلو ناي عالم عداقة تلاوات يفلط لما عند زلو صباح كلي كل يخل سو زاني مفلط كان مجمره اب عداقة قريبك تصنح زحشه زلو بزاقطاي مكدل እዚ ማእኸል ፍርያት ዕዳጋ ዝሓሸ ፍርያት ሰደድን ዝርከበሉን ክሳብ ሕዚ ድማ ለኣኽትን መቕረብትን ተግባራዊ ስራሕቲ ጀሚሮም ከም ዘለዉ ኣብሪሖም ካብ ወፃኢ ናብ ዝሓረናዮ ዜና ቢዝነስ እንትንሰግር ድማ ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ኣብ ልዕሊ ቻይና 125 ሚእታዊ ተወሳኺ ታሪፍ ብምንባር ኣብ ካልኦት ሃገራት ዝተነበረ ታሪፍ ንክጸንሕ ኣዚዞም ብዘይካ ቻይና ኣብ ልዕሊ ካልኦት ሃገራት ዝተነበረ ሓዱሽ ታሪፍ نتسعة معلتات كصنح بريزيدنت دونالد ترامب تأزاز هيبهم وشت سلستا وارح كاب أفويتا زتوابن هاجرات ناب أمريكا بزاتو مرتي زجبر زنبرة عصاصة في التاريف ناب 10 مئتاو كورد عزيزهم بريزيدنت ترامب زخفت وكينات نقدي يكون عالم يناقعو أبزل للأوان أب مونغو واشنطن بيجينغ استفتره اللخ كأسال خوين اللوم تشاينا بلعلي أمريكا 84 مئتاو توسخ تاريف بمنبر أمريكا دما أب لعلي تشاينا زقمتو التاريف ناب 125 مئتاو كب نقبل يوم ترامب زعززو كم سبساب CNN كبرات تملكتنا نزعل الزحرنا مزيناتات بيزنس زيوم نيرم نمكتالكم عزينا نمسكن حزينا بمسارحتنا أفورك قبل كمسكم سلام يمسكن هفتو زينات تلفزيون تقرأي عم كتال تركبوا زخوركم تملكتنا نابنا يمودة معرف زيننا أن تنسجر حبن كحساي زغروات أو صوات سبورت خون جالس حد سلام سلامت أنا هبلي كما يتوالو زخوركم تختاتلتنا أفوركم يمسكن ناب قدرات بشكليتا متزعبا كنسجر شامبيون قدم بشكليتا ماونتين أب كتم أكسوم أب مسلاتي زركب سالساي مدرخ ودرات دما قصيلهم تساليتهم بدك أنستيو اللي نبرهانه بدك تبعتي دما لقس سلمون تعود تغين مالو يوانس شبر كاب كتم أكسوم زلعه صبصاب سعيب يقرب
كم قصل تنايتي بسم بس جمر الشامبيون بشكلتا ماونتين بروسون نحن حسال ساي مدرخة سلاسيلوم عبز مدرخة تسرع قدمات كلتي صوتا أمسمر قدناني قديم وسيت جميروم رفاد كم زي زقني أجا صحي مرر كتبل ساعة سلسته كم وترو بودر دقانس يتخافيتوم كاب سلسته غانتاتن ولقن الترخب 10 شعات تقلادمتي كاب غودناني قديم استبغيسن 5 زورات ابزود بورتع ودر 30.15 كيلومتر بالساعه نهيرن 19.75 كيلومتر ابتزرغ سفي اسفلت دارغا سلسته زورات مستلعلو ابلات كتما شرارن وقرن زحازتن استغجله كابتا بزح صيرات تحفف زنبرت كاب بروجكت مولبرهان اخسمن ولقن اكيبات رق زنبرت غجله بزحات ندحريت وطيطام زرت بخمزنا قصله امون غطريت بهندبت مگد قريص اخ تحلف نتقادمتي نهري زريغاتلن كم زقني كوانت زيكونه بخلتي وسنا نايتي مسمر وددر بدغفتي تربيبو مورالن طاقعتن تسنيوم ناي مزازم زور الدول مفصمتا مستسمعه زيمات بوتا حيزن زبررا إلن برهانه كا بروجكت مولبرهان هرميلا مبرهتو كاب كتم مخصوم شيشاي تخلاي بولك اكساب سالساي درجه حيزن كابتن التوجس 10 شعات تقادمتي اتن 16 مزازمي مسمر زبصحاين ابال بروجكت مولبرهان زخونت إلن برهانه اب 3 مدرخات 7 حلفتن بمخانا بوهلل 60 نطبي هرميلا مبرهتو ب 52 نطبي كوانيت هادرا ب 51 نطبي يقلسالوام بغانتا كتم مخصوم ب 134 نطبي بروجكت مولبرهان ب 131 نطبي وقرب 55 نطبي مريحن يركبام دحرزي زقصله ودر ماونتين دق تبعتيهم اب مسمرني قديمو 77.35 كيلومتر اب زلو 13 زورات شمنته غانتا تدالين قدم تجميرو لگس سلمون ناهم مزغبه ساميل برهانن ميكيل منغشان زلوا دق استخل تورواریت نتنوح زرت بنهري اب صليم صرغيا درونا كتعبلو ترفاي نبرن نوح مغدي ني قديموس 00 كماي كساتي وترايوم كفيلاو رسني كنتا تاير اخصوم اب تعجبلهمت قاليوم تقادمتي بروجكت هايل ملكوت كتم اخصومن شرارون اب كلت بوتا محديقوم مسمر حيث قجله كراخو يكالون حجونا قلقلوت ماي كتما عدقرات بروجكت مولبرهان كتما خصومن مسته صري ماي رايتن كالوت مفصمتا مسمر نمعلاب اب تغبرهفا اب قداميت مدرخ سالساي اب كالايت مدرخ دما كالاي درجه كحزقني لگس سلومون كابا قلقلوت ماي كتما عدقرات بصباب امليطو قداماي ابراهيم مورزو كا بروجكت هايل ملكوت كالاي نهم مزغبه كامسته صري ماي رايت سالساي كوينم تعويتهم بغانتا صوري مستماي رايت ب 153 قداميتي بروجكت هايل ملكوت ب 148 كاليتي مبعتاو هوسبيتال سفادل ب 138 نطوي سالسيت خوينن دحرت وددرنا بزتوابريتو كنسجر كلنا زبل عقم زفتر وددرات كم استخايدو بشكليتنياتات غليصوم አሉ እትዝካይ ዘለው ውድድር ቦርቶን ሕንሕ ዝሬ ያለው ዘሎን ቡልጻት ተካት በሽክሌተኛታት ዝፈሪል ከም ዝኾነን ወን ተገሊጹ ሐዝወን ዮሐንስ ሸብር أبسالساي مدرخ قردم بشكلة ماونتين تعوتو تودادرتي كاب حفشاو وصيت زوددر شامبيون مخان علم ميخدو مهلاوم غليصوم وما تحيل الابياس بقى لكونه لما انت فاس اير غير بلايني بقى حريفينا تجاويتنا لا حنا وعدنا مالك انا دم انت وددر صبو ينيرو بصبقو يدل زوددر زي الحلف قدامي خلاي سالسه حزنيره يا دم عندما قدام حزنيه بتعمي حنتي قارتنا لله راعيتها لحنتي كدغنا حس انها بتعم دسالي نيرو ياو جواتا صبقي نيرو افريج لا كل نيرو فطاني نيرو تنكرنا تحغاغزنا زعوت مات درجه زمصينينا مات دعم فتان خون جواتا نيرو نفس الجواتا تصيرنا غانتام تعويتنا لنا يا ابو القدمه ساساي درجه حزله አሰልጣን ትጋንታት በወገኖም ከምዝበለ ውድድራት ማዕባይ አቅምቶም መናሰይ መስቀጻሊ መድረኻት ተዛሚዱ ውጽኢት ክምቅር ክድፋል ይግባእ ኢሎም ከስካብ ሕጂ ያው መሪሕነትና ንቆጽሎ ደለና ስካብ ሕጂ ተንቆልዑትና በጣም ጠንካራታት ያም ተخلبናውን ተቸጊሩ ናብዚ ቦታ ናመክሱም ንክትሳተፍ ይሰዲድና ብዝነበረ ኢኮኖሚካሊ ሁሉ ኺሉ ስለሰደደና ደሞ በዚያን ለከደሞ ናይዚ ሓቦ ዝሃበና ናይ ተክለብ ተንቆልዑን ውጤታማታት ኮይኖም ስካብ ሕጂ ሻምፒዮንና መራሕና ኢና ደለና ማለት እዩ ጠንክር ዝበለ ጸዋታ ይዘለ ተንከላቱን ጠንኪረን የመስን በሐለፈውን ጠንከራዝ ሆነ ጨዋታ ቀኝና ነህና
ናጽቦኛ ነዝውዒ ቅድድም ክድግፉን ከተባብዑን ዝረኸብናዮም ኣፍቀርቲ ውድድር ብሽክለታ ኣድላይነት ስፖርት ዋዛ ከም ዘይኮነ ድሕሪ ምግላጽ ኣብ ኣካላዊ ህንጸት ሰገናትን ምልምላም ማሕበራዊ ርክባትን ተሩእ ዝያዳ ምዃኑ ሓቢሮም ዝኻ ሰንበተት ሒዙ ሰንበት ነይሩ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ሰልሱ ነይሩ ሕጂውን ብድማቕ ዝበለ ኩነታት ኣብ ጽቡቕ ውድድር እየን ዝኒዋ ደቂ ኣንስትዮ ሓትና ደስ በሃሊ ኣብ ደስ በሃሊ ውድድር ደረጃ እየን ዝኒዋ ደስ ኢልና ኢና ክንትፈዝ መፂና ፀወታ ብጣዕሚ ደስ ዝብል እዩ ብዙሕ ግዜ ካብ ስፖርት ወፃኢ ስለ ዝነበረ ሕዚ ግን ብተደጋጋሚ እቲ ዓዲ እውን ናይ ስፖርት ኣፍቃርን ብዙሕ ንስፖርት ዝምችን ቦታ እዩ ደስ ዝብላ ተወዳደርቲ እውን ኣብ ሓፂር ግዜ ካብ ንፅበዮን ላዕሊ ጎበዛት ተወዳደርቲ ንሪኦ ኣለና ሽመይ መምህር ጉዕሽ መስፍን ይበሃል ያው መተሓባበር ከይዲ ስራሕ ስፖርት ከተማ ኣክሱም እየ ናይ ብሽክሌታ ውድድር ተጠራኺሩ ኸይድ እዚ ኤርያ እዚ ካብ ኣክሱም ድማ ፖቴንሻል ኤርያ ተባሂሉ ጽዋዕ ናይ ብሽክሌታ ምንቅስቓስ ዝነበረ እዩ ሕዚ ናብቲ ንቡር ንምምላስ እውን ያው ኣብዚ 7 ደቂ ኣንስትዮ 6 ደቂ ተባዕትዮ ዝሳተፍሉ ውድድር እዩ ኣሳተፍ ዘለና ሓፈሻዊ ክትሪኦ ከለኻ ኣብዚ ከተማና ምክያድ ግን ዓብዪ ምላዓል ዝፈጠረ ጉዳይ ዝኾን ዘሎ ዓመታዊ ሻምፒዮና ማውንቴን ዕለተ ሰንበት 5 ሚያዝያ ክዛዘም እዩ ተመልከትና ዜናታት ስፖርት ቴሌቪዥን ትግራይ ብቀጥታ ምክታተል ጸኒሕኩም ሰናይ ምክትጻፉን መስጊና ናባፎን ንማይሰኩም ብሩኽ ግዜ የመስግን ሓበነ ዘኸበርኩም ተመልከትና ዜናታት ውሽጥ ዓድን ወፃእን ጸብጻባት ቢዝነስን ስፖርትን ዘካተ መርሃ ግብሪ ዜናታት ቴሌቪዥን ትግራይ ክሳብ ሕዚ ክትከታተሉ ወጽናሕኩም ይመስሉ ነይሮም ጸብጻባት ስዕለት ብምቕራብን ምትሕባርን ኣፈወርቂ ገብረህይወት ምስ ምልክት ቋንቋ ለምሳሌ ዓመስ ብምዃን መሳኻትኩም ጸኒሕና ክሰብ ምክትታልኩም ክብረት ሓበልና ሰናይ ግዜ